كيف شفتوا معايا في الفيديو اللي سبق. شفنا اول شابتر اللي هي ليطا دو سولد جيستيون. اللي شفنا ليطا دو سولد جيستيون بانه كيتكون من دو طابلو اللي هو تي اف ار والطابلو ديال لوطو فينانسمون. تي اف ار قلنا كيتكالكولو من تنكالكولو به الريزولتا نيت، و لوطو فينانسمون باش نديتيرمينو لا كاباسيتي ديال لوطو فينانس. اول حاجه شفنا لي غوتريتمون اللي هما الكريدي باي، charge personnelle, sous-traitance, subvention d'exploitation et transfert de charge. الأغلبية من هذوك اللي كنعرف ما فهموش القضية ديال لي غوتريتمون. سهلة لي غوتريتمون، مثلا حنا نقولوا هذا هو لي مونطون اللي عندنا، مثلا هما هادو لي مونطون اللي عندنا. مثلا تيقول لك هنايا، مثلا بحال هنايا، مثلا قال لك في الغوتريتمون ديال الشارج بيرسونيل، قالك واحد شارج بيرسونيل هادو هما لي زوطخ شارج اكسترن مثلا، وهادو هو الريمونيراسيون ديال بيرسونيل. مثلا قال لك راه كاين هنا واحد ما خاصوش يبقى داخل مع لي زوطخ شارج اكسترن، وبالخصوص في البوست ديال في لو كونت ديال ريمونيراسيون انترميديير، مثلا ما خاصوش يبقى داخل يعني في البوست ديال اوتر شارج اكسترن، وخاصو يمشي للبوست ديال ريمونيراسيون بيرسونيل. يعني مثلا هذا هو المونطون، دابا هزيناه من هنايا، يعني راه ما بقاش هنا، يعني غادي تنقص من بلاصتو. ها هو راه تنقص من بلاصتو، وفين غادي يمشي؟ ولا هنا، يعني تنقص من هنا وتزاد من هنا. هي ديال شارج بيرسونيل كيتنقص من اوتر شارج اكسترن وكيمشي لشارج بيرسونيل. ها هو ولا هنا شارج بيرسونيل، يعني يدخل هذا. مثلا كتجي هنا في الكريدي باي، الكريدي باي قلنا حنا فين داخل؟ في اوتر شارج اكسترن. واش اوتر شارج اكسترن باقا فيه هذا؟ بطبيعه الحال ما بقاش، يعني راه هذا ولا هنا مع شارج بيرسونيل. هادشي اللي بقى عندنا في اوتر شارج اكسترن، يعني غادي تمشي من اوتر شارج اكسترن. قال لك الكريدي باي حنا كنعرفوا مناش كيتكون هنا من الدوطاسيون لي زانتيري. هاد الدوطاسيون مثلا ها لي زانتيري، ها هو هاد الدوطاسيون ها لي زانتيري. قال لك واحد البارتي هذا هو الغودوفونس اللي كنخلصوا حنايا، هذه هي الغودوفونس اللي كنخلصوا. منين هزينا حنا من اوتر شارج، يعني اوتر شارج نقصات منها غودوفونس كامله. الغودوفونس كامله حنا شنو قلنا فيها البارتي ديال الدوطاسيون وفيها البارتي ديال لي زانتيري. هاد الدوطاسيون مشات مع الدوطاسيون، يعني تزادت على الدوطاسيون. ها البارتي ديال لانتيري تزادت على لانتيري، يعني اوتر شارج اكسترن. ما بقاش فيه هذاك شارج بيرسونيل اللي كان في الاول، لا، يعني خدمنا مني حيدنا شارج بيرسونيل، يعني خدمنا بهادشي اللي بقى عندنا حنايا. مثلا ها انت خدمتي هادو الكريدي باي شارج بيرسونيل، كان عندك مثلا نقول حنايا ترانسفير شارج. ترانسفير شارج ما داخلش، نقولوا سو تريتونس فين داخلت؟ هي داخله في اوتر شارج اكسترن. يعني اوتر شارج اكسترن ما غاديش ترجع لهم هذا اللي كان في الاول وهذا، يعني ما غاديش تخدم بهذاك الشيء اللي كان في السي بي سي ولا في البيرو في السي بي سي، عفوا، لا، غادي تخدم بداك الشيء اللي بقى من بعد الغوتريتمون. يعني اخر واحد بقى عندك في اوتر شارج اكسترن، يعني بقات عندك سو تريتونس قلنا حنا تتكون فيها مثلا بارتي ديال الماتير بروميي او بارتي ديال الريمونيراسيون بيرسونيل. يعني هذا هو سو تريتونس ديالنا، هذا هو مونطون جلوبال. واش فهمتيني؟ هو هذا نقولوا حنا هذا هو مونطون جلوبال. هذا قلنا حنايا اول ماتير برومي، وديجا كانت عندنا ريمونيراسيون بيرسونيل معايا. قلنا حنايا هذا هو هذاك سو تريتونس كامل المونطون جلوبال، يعني حيدناه من اوتر شارج اكسترن. يعني في الاخر ها اللي بقى عندنا في اوتر شارج اكسترن. وهذا فين مشى؟ البارتي مشات للريمونيراسيون بيرسونيل، وبارتي فين مشات الماتير برومي. وهذا كيتعطى لك كمعطيات، يعني في لي زانفورماسيون كيعطيك، كيقول لك واش مثلا 100% راه غير ماتير برومي، ولا 60% ماتير برومي و 40% في ريمونيراسيون بيرسونيل. يعني هادشي كيبقى على حسب المعطيات. المهم انت اللي خاصك تعرف هما الاكثريه هما الكريدي باي، شارج بيرسونيل، سيفونسيون ديكسبلوطاسيون اللي هي قلنا حنايا على حساب الماتير برومي، على حساب الفونج، واش على حسب السوسيتي، عفوا، واش هي اندستريال ولا كوميرسيال. الا كانت كوميرسيال يعني السيد شنو راه كيبيع وكيشري، يعني كتمشي في فونت مارشانديز.
معايا. كان اندستري يعني راه تتكون واحد ترانسفورماسيون، يعني راه تتكون ماتيغ برومي كنرجعوها برودوي فيني، يعني راه الفون ديال برودوي فيني معايا. هادشي اللي كاينين عندنا حنايا، هادشي اللي عندنا حنا في لي غوتريتمون معايا. ترونسفير شارج، ترونسفير شارج قلنا حنايا شنو هي ترونسفير شارج؟ نقولوا حنا هو واحد ايرور معايا. يعني ترونسفير شارج هذيك الغوبريز كتكون كوريسبون لواحد الحاجه اخرى، مثلا بريم داسيرونس، مثلا نقولوا حنا الماتيغ بروميي. يعني ترونسفير شارج يعني هذاك المونطون جلوبال كيتنقص لينا من غوبريز ديكسبلوطاسيون ترونسفير شارج، وفين عاوتاني كيتنقص لينا حتى في الكونت بريسيز. واش معايا؟ يعني هادشي اللي كاين هنا في الغوتريتمون. من بعد غادي نشوفوا لا سويف، حيت قلنا حنا تيتكون من دو طابلو، اللي هو التي اف ار اللي هو هذا اللي في بلون كونطابل، هذا كامل ها هو التي اف ار. ومن شي يتكون عاوتاني من طابلو دوطو فينونسمون اللي هو لاكاف، وهو اللي غادي نشوفوا اليوم. لاكاف قال لك لاكاف سي ان ريسورس interne dégagé par l'entreprise pendant une période donnée. هذه واحد ديفينيسيون اللي هي بسيطه وجوست معايا. لا كاف il existe deux méthodes pour calculer la CAF. يعني كاينين دو ميثود اللي باش نكالكولو لا كاف. كاينه ميثود سوستراكتيف وميثود اديتيف. شنو الفرق بيناتهم؟ الميثود اديتيف كيدخلوا فيها لي زيليمون دورابل. يعني شنو هما لي زيليمون دورابل اللي كاينين عندنا حنا؟ هو الكلاس 1 كلاس 2، يعني فينانسمون بيرمانون والاكتيف ايموبيليزي. هادو هما اللي كاينين في كلاس في لي زيليمون دورابل. ولي زيليمون سيركولون بينهم هما كلاس 3 وكلاس 4 معايا. انا غادي نعطيك واحد الميثود باش تبقى عاقل على ميثود اديتيف، حيت هي اللي اغلبيه كتحط. هذه اوبليغاتوار، هذه فاكولتاتيف، يعني عطاوها لك ديرها، ما عطاوهاش لك ما ديرهاش. يعني ماشي ضروري انك ميثود اديتيف، يعني الا قالك ديتيرميني لا كاب كتمشي ديريكت في الميثود اديتيف. سوستراكتيف الا بغيتي نتايا تشوف واش هادشي اللي عندك جوست ولا لا، حيت الريزولطا ميم، يعني هادشي اللي خرج لك هنا هو نفسه اللي خاصو يخرج لك هنا. ما خاصش يخرج لك هنا مثلا نقولوا 20,000 درهم وهنا خرجت لك 15,000 درهم، يعني راه عندك شي ايرور. نشوفوا هنايا قلنا ميثود اديتيف كنديروها على لي زيلمون دورابل ابارتير من الريزولطا نيت. يعني من هاد الريزولطا نيت اللي كانت عندنا في الطابلو دو فورماسيون فين هو هاو خرجت لنا هاد الريزولطا نيت. هاد الريزولطا نيت هي من بعدها كنكملوا لاكاب، وهي نيت اللي عاطينا هنا. نتايا كيفاش تبقى عاقل على هادو؟ كيفاش تبقى عاقل؟ سير معايا بالعقل. قلنا ابارتير من الريزولطا نيت، تحط الريزولطا نيت، تزيد لي زيليمون ديال كلاس 6 وتنقص لي زيليمون ديال كلاس 7. كيفاش؟ يعني نتايا لي زيليمون ديال كلاس 6 اللي غنخدموا بهم هما لي دوطاسيون، وكلاس 7 لي روبريز. يعني كاع لي دوطاسيون تزيدهم ولي روبريز تنقصهم. وحنا قلنا شنو تزيد لي زيمون كلاس 6، يعني كاينه حتى الفينا حتى هي زايده. وفي كلاس 7 شنو كاين؟ برودوي دو سيسيون نقصو. وكاين عاوتاني روبريز ديكسبلوطاسيون، يعني انت تبقى عاقل عليها تقول ريزولطا نيت تهبط على داكشي كامل ديال كلاس 7 ديال كلاس 6. كاينه دوطاسيون ديكسبلوطاسيون، دوطاسيون فينونسيير، دوطاسيون نون كورو. وكاينه عاوتاني الفي ان لا فالور نيت دامورتيسمون ديزيموبيليزاسيون سي دي. ما هادو ملي كاينين في كلاس 7 في كلاس 6. وكلاس 7 كاينه روبريز ديكسبلوطاسيون، روبريز فينونسيير، روبريز نون كورون، روبريز سور سوبفونسيون دانفستيسمون حتى هي كتنقص، والبرودوي سيسيون. دابا ملي يخرج لك هادشي كامل من دير الريزولطا نيت تزيد عليها هادو وتنقص من هادو، اش يعطيك لا كاف. لا كاف شنو تنقص منها؟ لي ديفيدون. وهذه اغلبيه كتعطيك كمعطى. واش معايا؟ كتعطيك كمعطى صافي وكتخرج لوطو فينانسمون. انت خرجتي هذا، تقول لي هنا شنو هما لي دوطاسيون اللي غادي ندير وشنو هما لي روبريز اللي غادي ندير. انت اللي خدمتي معايا دماغك واحد شويه. انا قلت لك كنخدموا غير بكلاس 1 كلاس 2. يعني نتايا مثلا في نقولوا حنايا في البيلون لا يعطيك ولا سي بي سي عطاك مثلا نقولوا حنا واحد دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ياك. المهم عطاك دوطاسيون فينونسيير، عطاك دوطاسيون نون كورون، عطاك روبريز ديكسبلوا و ترانسفير شارج راه هو كونط واحد، عطاك روبريز
فينونسيي، عطاك غوبريز نون كورون. المهم عطاك هنا نقولو 15000 درهم، 20، 25، 10. فينونسيي ما عطاك والو كاع، نقولو حنا ما عطاك والو. نون كورون عطاك حتى هي 10 مثلا. هنا غتجي نتايا غتهبط لي زانفورماسيون لتحت، لي زانفو. في لي زانفو يقدر يقول لك مثلا هاد دوطاسيون ديكسبلوطاسيون، يقول لك مثلا نقولوا حنايا 35% مناش من الدوطاسيون ديكسبلوا، نقولوا كوريسبون، نقولوا حنايا اليمون سيركولون مثلا. هنايا عاوتاني يقول لك مثلا نقولوا حنايا 50% من دوطاس من الغوبريز فينونسي، لا ما كايناش ديكسبلوا حتى هي. كوريسبون اليمون دورابل، يعني يقدر يقول لك اليمون دورابل، يقدر يقول لك اكتيف ايموبيليزي مثلا، ولا فينونسمون بيرمانون. واش فهمتيني؟ يجي مثلا يقول لك هنا غادي يحدد لك، يقول لك مثلا 15000 درهم مناش من دوطاسيون نون كورون. كوريسبون شناهو؟ نقول حنايا نقولوا اكتيف ايموبيليزي، احنا نسميوه مثلا. هو يكمل لك، انت غادي تجي قال لك هنايا في نظام 35% مناش من دوطاسيون ديكسبلوطاسيون اللي هي 15000 كوريسبون اليمون سيركولون، وانت خدام بالميثود اديتيف. يعني حنا قلنا هنا راه ديوغابل، وهنا هذا هو السيركولون. هنا قلنا كنخدمو بديوغابل معايا، يعني الا كاينه 35% سيركولون، يعني شحال بقات من 100%؟ بقات فين نديرو هنايا؟ نديرو هنايا بقات عندك 65% مناش راه ديوغابل. يعني انت غادي تشد هاد 15000 تضربها في 65%، وهي اللي غادي تحط هنا. هاي لي زيلمون ديوغابل. هنا قال لك عاوتاني 50% غوبريز ديكسبلوطاسيون اليمون ديوغابل، يعني راه هاد 50% هي باش تخدم، راه اليمون ديوغابل معايا. قال لك هنا 15% من الدوطاسيون نون كورون كوريسبون لاكتيف ايموبيليزي، يعني ما غاديش تخدم ليا في الدوطاسيون نون كورون فين هاد 25000. لا 25000 راه قال لك غير 15 فيها هي اللي اكتيف ايموبيليزي، اللي هي ديوغابل معايا. يعني 15000 يعني غادي تجي هنا فين هي دونك دير غير 15000. واش معايا؟ هنا غادي تبقى خدامه غير بلي زيمون ديوغابل حتى غادي تخرج هنا ملي غادي تجي مثلا في الميثود سوستراكتيف كنبداو من ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون او بيان لانسيفيزون بروت ديكسبلوطاسيون معايا. هنا دابا سالين حنا لاديتيف، حنا مشينا لسوستراكتيف قلنا حنايا العكس ديال هادي. هنا كنا كنزيدو لي زيمون ديال كلاس 6، هنا لا غادي نزيدو لي زيمون ديال كلاس 7، يعني غوبريز برودوي اوتر برودوي حتى هي غادي تزاد، برودوي فينونسي تما غادي تزادو. يعني هذا خاصك تحفظو. واش معايا؟ هادو هنا خاصك تحفظهم، انا عطيتك غير واحد ميثود باش ما تقدر تلف ولا شي حاجه. هنا كتزيد غوبريز دوطاسيون كتنقصها، برودوي كتزيدو، اوتر برودوي نون كورو كتزيدو، اوتر شارج نون كورو كتنقصو، برودوي فينونسي كتزيدو، شارج فينونسي كتنقصو، برودوي نون كورو كتزيدو، شارج نون كورو كتنقصو، وكتنقص لامبو اللي هو او بيان عندك ليار او بيان لياس على حساب. هنايا قلنا غوبريز ديكسبلوطاسيون ما عندناش فيها مشكل، دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ما عندناش فيها مشكل. هنا فين تلقى المشكل؟ المهم هنايا كتخدم بسيركيل، ها هما لي زيلمون سيركيل، يعني غتمشي على حسب لي زانفورماسيون. هنا اللي نبغيك ترد مع البال هو البرودوي فينونسي وشارج فينونسي، برودوي نون كورون، شارج نون كورون، حيت هادو هما الاغلبيه اللي كيتلفوا فيهم. هنا برودوي نون كورون، برودوي فينونسي قلنا كنحيدو منها غوبريز دامورتيسمون او بيان دو بروفيزيون. هاد البرودوي نون فينونسي راه داخله فيه، انت عاد مع البال راه داخله فيه هاد الغوبريز فينونسي. يعني هنايا
مثلا حنا نقولوا هنايا فين نقولوا حنايا خدمنا هنايا بفينونسي قلنا ما كايناش نون كور، نشوف غوبريز نون كور كاينه فيها 10000. هنا نقول حنا 5000 كانت في اكتيف هنا ديوغاب معايا. 5000 بقات ديوغاب، يعني شحال بقات سيركولون 5000. يعني نتايا هنايا راه ديجا خدمتي بالاديتيف، خدمتي ب 5000. يعني من 10000 ما غاديش تجي وتحط 10000 كامله، لا غادي تحط ليا غير 5000 ورد مع البال، فهمتيني. يعني هنايا في لي برودوي هاد شو في برودوي فينونسي كنحيدو هادشي اللي دخلنا هنا غوبريز فينونسي، كتحيد من البرودوي واللي بقى كتحطو هنايا. شارج فينونسي يعني شارج كلاسيس، انت اغسل معايا بدماغك. شارج فينونسي يعني كلاسيس شنو داخله فيه؟ داخله فيه دوطاسيون فينونسيير، يعني انت الدوطاسيون فينونسيير راك دخلتيها هنايا. يعني هنا ما غاداش تدخل غير هذيك الشياطه اللي بقاش. برودوي نون كورو شنو هو فيه الغوبريز. انت دابا انت اللي كتريزوني راسك. برودوي اذا غوبريز نون كورو، اذا تكون غوبريز نون كورو. والبرودوي نون كورو شنو هو فيه عاوتاني؟ ما فيهش غير الغوبريز نون كورو، فيه حتى البرودوي سيسيون. رد مع البال، البرودوي سيسيون فين كاين في برودوي نون كورو. يعني انت راك ديجا دخلتي هنايا ودخلتي غوبريز، يعني هذاك المونطون جلوبال. مثلا نقولوا حنايا برودوي نون كورو في سي بي سي مثلا كان 20000 معايا. برودوي سيسيون نقولوا حنايا 3000 مثلا. هنايا غوبريز كانت ب 15000 مثلا، ولا برودوي سيسيون ب 15000 وغوبريز حنا غير كنعطيو. نتايا راه ديجا خدمتي ب 3000 وخدمتي ب 15 اللي هي 3000 خدمتي بها و 15000 خدمتي بها. يعني شحال بقى لك من هاد 20000؟ شحال بقى لك؟ بقات لك 2000 معايا. 2000 هي اللي غادي تحط هنا في البرودوي نون كورو، ماشي تحط هذيك 20000 كامله. 20000 راه خدمتي ب 3000 هنايا و 15000 خدمتي بها هنايا. كذلك ومثال شارج فينونسي، شارج نون كورون شنو هو داخله فيه؟ داخله فيها الدوطاسيون نون كورون اللي هي كلاسيس حتى هي. وشنو داخله فيها عاوتاني؟ داخله فيها الفينا لا فالور نيت دامورتيسمون. يعني انت الا كان المونطون جلوبال غتحيد منه هاد الجوج، وهداك الشيء اللي بقى غتحطو هنا، ولامبو راه كتبقى عندك. انت خرجتي دابا الا شتيتي لو بيو ولا بيان اي بيو وزدتي عليه هادشي ونقصتي هادشي غيعطيك لاكاف. غادي نقص من الديفيدون اللي هي غادي تكون هنا نفس الديفيدون اللي هي اكس معايا. غيخرج لك هنا زد، يعني هادو إكغيك. يعني هادشي اللي هنا خاصو يكون نفسه هنا معايا. يعني نتذكروا قلنا حنا لاديتيف كتخدم بها لي زيلمون دوراب، سوستراكتيف لي زيلمون سيركول. لي زيلمون دوراب شنو هما؟ قلنا هما كلاس 1 وكلاس 2. يعني انت هنايا غتخدم غير بلي زيلمون دوراب. بانت لك شي حاجه سيركولون ما تدخلهاش هنا، والاغلبيه راه كتحط غير هاد في لي زيلمون دوراب، يعني ميثود اديتيف. صافي. وهادشي اللي كاين عندنا هنايا في هاد السيونس ديال هاد الكومبليمون ديال شابيتر 1. وان شاء الله نقلب لكم على لي زيكزارسيس ونخدم معكم شي اكزارسيس، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ونسيت ما قلتش لكم ما تبخلوش علينا بلايك ديالكم الا عجبكم الفيديو، وبارطاجيوه مع الخوت باش فائده تعم كيف العاده. يلا نهاركم مبروك، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.